حسان معيتا. سلم الايدين يا ابو الزين. حسان لهون. تفضلوا شباب. الشباب اول مرة عم يطلع له هلا. عم نقول كل واحد مرة. لا لا ابو حسان تحرقني اوعى. لا تخاف شايف. هون ابو حسان هون الله يعطيك. مري مري. صدقوا يا جماعة، أنا يمكن ما في محل حلو بالبلد ما زرته. شو بدكم؟ بحر، شلال، خضار، سهل، جبل. بس وحياة اللي خلقني، وحياة اللي خلقني، أحلى من هذا المنظر اللي شايفه قدامي بحياتي ما شفت. إيه والله جمعتنا حلوة، والله يبارك بهالجمعة. مو بس جمعتنا، هيك وقت نكون قراب من بعض وقلبنا على بعض، مدري شلون هيك الدنيا بتحلى بعينها. اي والله يا ابو الزين صدق. ولا ابو الزين، هذا بيت اللي خلفك يا مالك للعالم هون. هاتولنا كاس شاي لابو حسام. اهلين ابو حسام. بلا اهلين بلا سهلين، لعم يضربه. ولك هذا وهذا ابو حسان، شوفوا ولك هذا ابو حسان في مشكلة بيني وبينه، كيف بتفوتوا على بيتي بدون ما تاخذ اذني كيف؟ لا يا ابو حسام، هذا ابو حسان زلمة اصلي. لا بلا اصلي بلا بطيخ، عملت لي رجال وطلعت لي عضلاتك مشان تعمل بيتي مضافة، بكره بجيب لي الرقص والطاش ومدري شو شغال هون. ابو حسام، هدول اهلنا وناسنا جايين يوقفوا معنا شبنا. بلا يوقفوا بلا بطيخ، انكشفت انكشفت وانكشفت مخططاتك، بدك تحتل البيت ما، ولك هيك اللي بيأمن فيك على رزقه الله لا يوفق. وعم تضيف لي الناس قهوة وشاي، طبعا انا قاعد لك على بنك انت وهالبقر هدول تبعك. حسام، الشباب جايين يعملوا استعصاء بالبيت شبنا. ايوه إيه انا فيك مو مخلص، جايين ياتوا بالبيت كمان هدول، الله لا قوموا لا، قوم انت وياه لبرا، قوموا لا تضرب منك الو. ابو حسام حاج بقى لا تضوج، الشباب جايين يعملوا استعصاء مشان الشرطة ما تقدر تعمل معنا شيء، ومشان يرجعوا لك البيت.